السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا تاني مع بعض في الميتاب الجديد ده. النهاردة هنتكلم عن حاجة مميزة، وهي التسويق او الفرق ما بين البوستس اللي بتنزل على السوشيال ميديا، خاصة الناس اللي شغالة على السوشيال ميديا. يعني هتوصل معاهم مفهوم اكبر شوية الموضوع التسويق دوت هيكون ماشي ازاي، او البوست اللي هو بيعمله ده ايه الفرق ما بينه وما بين البوست التاني، ايه الفرق ما بين البوست اللي بيخلي فيه بتاع الدليفري ده طاير وخلاص، ما بين البوست التاني بيخلي المنتج اكبر حاجه، ما بين البوست التالت اللي هو بيحط المنتجات بشكل معين عشان يجذب تفاعل، ما بين كل ده هنتكلم عنه بشكل مبسط وبشكل مفصل شويه النهارده، وهندوا عليه امثله. جهزت لكم شويه امثله كويسه ان شاء الله النهارده، هتكون لذيذه وهتكون معبره بشكل ما عن اللي احنا هنتكلم فيه النهارده ان شاء الله. الاول لو انتوا بتتفرجوا معانا على اليوتيوب ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا الفيديوهات اللي جايه. والناس اللي موجوده معايا منوريني حرفيا جدا، يعني مبسوط بيكم جدا النهارده ان شاء الله. طيب، علشان ما نضيعش وقت بشكل سريع، هنتكلم النهارده بشكل سريع عن المجالات او ال انواع البوستس اللي احنا بنشتغل عليها في السوشيال ميديا كتسويق. البوست التسويقيه اللي احنا بنشتغل عليها، اول حاجه عندنا وهي الاويرنس. ان انت بتعمل اويرنس عن حاجه، انت بتعرف الناس الحاجه دي عباره عن ايه، مثلا البراند ده عباره عن ايه، ايا يكن الحاجه اللي انت بتقدمها مثلا عباره عن ايه. البوستات الاويرنس مثلا لو انت بتقدم مثلا برجر، فانت عايز تقول للناس ان انا عندي برجر طعمه حلو مثلا، فانت بتحاول تعبر عنه بشكل ما عشان البرجر يطلع يدل على هذا الموضوع. فاللي يشوف البوست مثلا يعرف والله ده عنده برجر مثلا، مثلا صحي مثلا على سبيل المثال. مثلا انت عندك ديليفري او توصيل، يعني هو يندرج تحت كذا نوع، كلهم بيخدموا بعض اصلا في الاول وفي الاخر، بس الاساس عندك مثلا البرجر ده انت بتقدم توصيل لبرجر معين مثلا على سبيل المثال، زي الصوره اللي احنا هنبعتوها دلوقتي على الشات. تقدروا تشوفوها. بس واضح انه مش تمام. جميل. مثلا صوره زي كده، فانا بعمل اويرنس ان انا عندي خدمه توصيل مثلا على سبيل المثال. دي نقطه مهمه. مثلا انا عندي المنتج بتاعي مثلا، بغض النظر عن ان المنتج نفسه مقاطعه وكده، احنا مالناش دعوه، محدش بيشتري حاجات مقاطعه. اعتقد ان هينز مقاطعه. فمثلا المنتج عندي طبيعي وبقدر اطلعه لك من الطماطم مثلا، المنتج بتاعي طبيعي جدا، فدي نقطه حلوه، ما فيهوش مثلا مواد حافظه والكلام ده. المنتج بتاعي بيحميك من الشمس مثلا على سبيل المثال. لو انت على الشط تقدر، المنتج اللي انا بديهولك ده هيحميك او هيقيك من الشمس على الشط. فانت بتحاول تعرف الناس مثلا والله انا بدي لك حاجه مثلا معينه، منتج معين، المنتج ده هيعمل لك كذا، فانت بتدي اويرنس عن المنتج نفسه. برضو منتج زي المنتج ده كده بيساعدك على النوم، فهو عمل اويرنس ان المنتج، الحبايه اللي انت هتاخدها القرص ده زي المخده، فانا هحسسك ان انت هتخش تنام صباح الفل وايه، تصبح على خير على طول دايركت. منتج تاني مثلا بغض النظر برضو ان هو مقاطعه، احنا مش بنتكلم على المنتجات كمنتجات بس، هنتكلم كفكره ان انت بتعمل اويرنس عن المنتج، ان ده مثلا جاي من حبه القهوه نفسها بشكل دايركت، مفيش مثلا ايه مواد حافظه والكلام ده. برضو نقطه مهمه جدا. في منتجات او في انواع تانية من البوستس بتكون هدفها انها تكون اعلانات مباشره، فانت برضو يعني ايه نوعا ما اويرنس. الاويرنس كده كده داخل معاك في كل حاجه، تمام. الاويرنس انت كده كده بتعمل اويرنس بابسط الحاجات اللي انت ممكن تعملها، وده نوع سائد جدا وموجود جدا في اي حاجه. بس احنا دلوقتي مثلا عايزين نعمل اعلان لحاجه، فاحنا بنعمل اعلان ممول مثلا لبوست من البوستات، بنحاول فيه على قدر الامكان ان احنا نلتزم بالشروط الموجوده، مثلا زي فيسبوك لو انت بتعمل اعلان على الفيسبوك، فمثلا ايه، ما تحطش ادوات حاده، ما تحطش بيفور وافتر، ما تحطش مش عارف الشريط بتاع القياس بتاع الوزن، ما تجيبش حاجه ممكن تعبر عن تنمر او عن مثلا حاجه سيكشوال، ايا يكن. انت بتلتزم بحاجات معينه علشان انت بتحاول توصل حاجه معينه للجمهور بتاع البيج نفسها او حاجه زي كده. فانت مثلا عندك بوست زي ده كده مثلا بتاع نسكافيه، فابتديها مع نسكافيه، فانا كنت واضح جدا في التي او في نوعا ما، تحس ان في كول تو اكشن، هو بيقول لك ابتديها مع نسكافيه، اللي هو يلا روح اشتريه وانطلق خلاص، او انا بعمل حاجه مباشره. النسكافيه واضح في الديزاين بتاعي، الكول تو اكشن او السي تي اي بتاعي واضح جدا، اللي هو ابتديها مع نسكافيه، وهتلاقي الكونتنت برضو بتاعه واضح، فهتلاقي نفسك خدت ايه الخطوه نفسها. برضو لو خدنا بقيه البوستات بتاعت الاعلانات، عندنا مثلا اعلان زي ده، هتلاقي مثلا بيقول لك الاعلان ده كوفي بريك، صباح الفل حاطط لك حته كرواسون مع الكوفي بريك نفسه،
واللي هو ايه نفس نظام ابتديها مع نسكافيه، افطر فطارك واشرب الكوفي بريك بتاعك وهتروق على حالك. فاللي هو تلاقي نفسك من لا انا عايز اجيب الحاجات دي وتشديت اكتر، سواء بقى الالوان سواء الديزاين نفسه اللي اشتغل عليه واحد فاهم فطلع لك حاجه كويسه زي كده. دي نقطه كويسه جدا. فدي نوع من انواع البوستات الاعلانيه اللي بتنزل. في بوست مثلا تاني زي ده، لو بصينا عليه برضه هتلاقي مثلا ايه المنتج عندك اكبر حاجه. ده هارد سيل بالمناسبه، بس هنتكلم عن هارد سيل برضه. المنتج نازل لك كده من السماء واضح جدا بشكل كويس، الوانه تشد ومش عارف ايه، وحاطط لك قطع فاكهه طايره، والموضوع ايه في الطبيعه وشكله جميل جدا، فحسسك ان انت عاوز المنتج نفسه. فمنتجات الاعلانات نوعا ما بتكون واضحه كده وما بتبقاش فيها لف ودوران كتير. ممكن يكون فيه كرياتيفيتي بس بسيطه، مش عايزين الشخص يقعد يفكر كتير عشان اعتبر الشخص نوعا ما غبي، انت فاهم، بحيث ان انت توصل لبوست يكون واضح وبوست يشد في نفس الوقت وبوست يخلي الشخص اللي يشوفه ياخد كول تو اكشن على طول، ويقف اوريدي اصلا في اول 3 ثواني هيشوف فيها البوست نفسه. عندنا بقى في نوع ثالث من البوستات، وهو البوستات اللي بيجيبوا فيها بلوجرز والناس الانفلونسرز الموجودين على السوشيال ميديا، زي الشركات الكبيره، وخاصه بما اننا اوريدي في رمضان هتلاقيهم بقى جايبين فيه اعلان مثلا مش عارف تقريبا بتاع بنك مصر. كان جايب لك انا مش حافظ اساميهم صراحه، بس يعني كان جايب لك البلوجرز المشهورين على السوشيال ميديا والناس الموجودين على التيك توك، وحاططهم لك في اعلان واحد تقريبا على ما اتذكر يعني. سي مثلا الاعلان بتاع وي هنا مثلا، يجيب لك مثلا ممثل مشهور وبيحاول يربط حبك للممثل بالمنتج بتاعه. يعني هو الممثل ملوش اي علاقه بالايدنتي بتاعته على فكره خالص، بس هم بيختاروه بناء على ايه؟ شعبيته مثلا قويه، فانا عايز الناس اللي بتحب الممثل ده يجوا معانا، يجي تحت حجرنا كده، اللي هو يدخل تبع المنتج. فهتلاقي الديزاين او هتلاقي كمان الفيديو لو هم شغالين فيديو رايح ناحيه الوان معينه، الالوان بتاعت البراند نفسه، رايح ناحيه الروح بتاعت البراند. كل ده بيخدم القصه وبيخدم الفكره نفسها، بحيث ان هو يطلع لك حاجه في الاخر زي اللي انت شايفينها مثلا بتاعت وي ديت، او برضو زي اتصالات هنا مثلا. لو جينا بصينا عليها انا جبت لكم تقريبا كلهم حاجات شركات تليفون اتصالات برضو، وفي واحد كمان اهوت وي. تمام. هتلاقي مثلا جايب لك أصالة ومش عارف مين، هو اصلا حاططهم بس هي صورة. يعني انت ممكن تستغرب لو انت جايب لي صورة حد وخلاص حاططها، انت كده عملت الاعلان بتاعك. طبعا ليه؟ انت مثلا حد بتحب تسمع أصالة، فانا شفت أصالة اتشديت للبوست اللي هو انا بحب اسمع أصالة اللي هو فممكن ياخد منك جزء كبير، ياخد شريحة كبيرة من الناس اللي بتتفرج علشان تشوف الاعلان بتاعه. فبكده هو حقق هدف كبير، انه وصل لشريحة اكبر، وفي نفس الوقت عمل اويرنس عن نفسه، وفي نفس الوقت حقق حاجات كتير جدا. فالبوستات اللي هم بيستخدموا فيها البلوجرز ديت منتشره قوي. محمد هنيدي برضو خليك نجم النت وبتاع، وعمله لك على شكل يعني في فريم بتاع انستجرام، ومظبط الدنيا فيه. عندنا نوع كمان من البوستس في السوشيال ميديا، خاصه البيجز اللي هي بتشتغل عايزه تكبر البيج بتاعتها وكده، فبيحتاجوا ان ايه يحصل فيه تفاعل على البوستات. يحصل ناس تشير مثلا، فيجي يعمل لك مثلا بوست مسابقه، يعمل لك مثلا بوست تفاعلي. طب ايه البوست التفاعلي ده يا عم احمد؟ بوست تفاعلي هنا مثلا على سبيل المثال زي ده، لو جينا نبص على البوست اللي ظهر قدامكم ده دلوقتي، فهو عامل ايه؟ هو جايب المنتج اللي بيتقدم اصلا اوريدي من البيج وحطه على هيئه اكس او، فجاب لك ان المنتج مثلا كسبان. هو ده شكل بس ايه يحسسك ان هو لا في كونسبت وفي فكره حلوه. بوست تفاعلي اكتر يعني اوضح شويه عن البوست ده، مثلا البوست بتاع فيت نيدز ده، فهو جاب لك برضو المنتج بتاع الواي بتاع انا مش عارف ده صح ولا غلط، بتاع الجيم ده، الناس اللي تروح جيم وكده. المنتج بتاعه وجايب لك الميه تقريبا اللي هم بيشربوه بيها، فاللي هو يلا شوف هتوصلها ازاي عشان توصل للبروتين. فانت بقى تبدا ايه مثلا كواحد متابع الصفحه، فتبدا تفكر والله لا ده الاجابه مثلا على سبيل المثال كذا، فتيجي كاتب الكومنت بتاعك. ممكن يجي مدعم اكتر بمسابقه ان هم يختاروا عشوائي، فبيقوي ايه الصفحه، بيقوي التفاعل على الصفحه، فبيخلي فيه جمهور اكبر واكبر يقدر يتفرج على البيج، فالبيج بتكبر معاه عن طريق ايه؟ عن طريق التصميم اللي انت عملته ايوه، الديزاينر القوي الجامد الجميل. برضو عندنا بوست كمان زي ده، ومثلا حاجه محتاجه عمليه رياضيه او عمليه حسابيه، فانت تقعد تفكر مثلا والله 3 س بتساوي 12 يبقى س بتساوي 4، 4 زائد 2 ص بتساوي 14، يعني ال 2 ص بتساوي 10، يعني الصاد بتساوي 5، يبقى احنا معانا ايه 4 والتانية ب5. حلو خالص. يبقى 5 زائد انا قاعد بحل
5 زائد 4 في 5، الضرب قبل الجمع 4 في 25 زائد يبقى الإجابة 25. دي واحد كاتبها، تلاقي واحد تاني كاتب لك مثلا ايه جمع قبل ما يضرب. فاحنا قلنا ايه 5 زائد 4 ب9 في 5 ب45، يجي كاتب لك. فاللي هو لا انا اجابتي صح، لا انا هتلاقي في كومنتات، هتلاقي البوست الريتش بتاعه طلع، هتلاقي البيج نفسها كبرت. فهم بيعتمدوا على البوستات التفاعليه عشان يكبروا البيج بتاعتهم، يخليك تتشد. في نفس الوقت هو عمل حاجه انت ما خدتش بالك منها، وهو ان هو اصلا اوريدي حط لك المنتجات بتاعته اللي هو اوريدي بيقدمها عنده. مثلا لو هو مطعم، فانت شفت المنتجات بدات ايه ترتبط معاك ارتباط ذهني، وده شغل براندنج اصلا. فشدك للصفحه، ربطها معاك ارتباط وثيق، خلاك تتفاعل، شدك وخلاك من الجمهور بتاع البيج عن طريق برضو ديزاين انت عملته. ايه ديزاينر الشاطر الجميل. عندنا برضو بوست اخير برضو في التفاعلي، لو جينا نبص عليه برضو وات ار يو كرافينج. اوكي، فانت مثلا ايه، والله انا حبيت ده حبيت ده حبيت، هتبدا تتفاعل معاه بلس الاستوريات اللي بتتعمل اوريدي، فبتشد برضو الناس بتاعت البيج اكتر واكتر علشان يتفرجوا معاها. بوست برضو معلش يا شباب، البوست برضو ده نوع من انواع البوستات التفاعليه. على فكره كل الانواع اللي انا عرضتها دي انت ممكن تستغلها في شغلك. يعني انت ممكن اصلا تعمل حاجه زي كده حرفيا. والله لو انطلب منك مثلا بوست، طب ايه رايك نعمل لك بوست تفاعلي؟ والله ايه بوست تفاعلي ده؟ بص كده بوست ده، طب ماشي اعمل لي واحد، هيلاقي فيه تفاعل، فهيطلب منك تاني وتالت بعد الوقت. يعني انت فاهم، كل شهر مثلا ممكن يطلب منك واحد ولا اتنين. برضه بص زي ده مثلا يقول لك اهني القطعه المظبوطه، فانت هتقول مثلا ايه، لا والله انا هستبعد سين. الشخص اللي بيتفرج بيتفاعل مع البوست، فكره ان هو يقف مع البوست ويتفاعل ويروح يقرا البوست. طب والله انا عجبني اصلا الطبق بتاع الاكل نفسه، طب ليه ما اشتريهوش؟ طب ليه ما اطلبوش؟ والله الطبق ده عندك بكام؟ والله يا مطعم الطبق ده بكذا، تقدر تشتريه من عندنا عن طريق كذا كذا كذا. شغل مودريشن زي ما اتكلمنا قبل كده في ادوار البيج نفسها. فاللي هو لا انا عايز اشتريه، فهتلاقيه خد الايه الاكشن بقى، الكول تو اكشن بتاعك ان انت تروح تشتريه، فراح اشتراه. ده بالنسبه للبوستات مثلا ايه التفاعليه. عندنا بوستات تانية وهي بوستات خدميه. البوستات الخدميه ديت ايه برضو رايحه ناحيه الاويرنس، بتستخدم اويرنس وفي نفس الوقت بتعرف الناس بالخدمات اللي احنا بنقدمها. يعني مثلا ان انت تقول مثلا ان انا اقوى دليفري مثلا في الدنيا، انا عندي دليفري كويس جدا يوصلك بسرعه مع شركه مان. شركه مان دي مثلا بتاعه توصيل مثلا بضائع، بتاعه توصيل بريد. عارفين اللي هي امانكو حاجه، مش فاكر والله، مش امانكو، لا نسيت اسامي الشركات اللي موجوده. بس يعني انتوا الشركات اللي بتقدر توصل من مكان للتاني، تقدر تروح تديله الحاجه بتاعتك في كيس كده، ويروح ينقلها للفرع التاني اللي موجود في مثلا في القاهره، لفلان تاني هيروح يستلمها هناك. فانا عملت ايه؟ عملت توعيه بالخدمات اللي عندي. مثلا برضو بوست تاني زي في الخدمات زي هنا، ان انا اقدر اوصل لك المنتج بتاعي عن طريق ان انت تطلب بالابليكيشن. هو اويرنس في نفس الوقت ايه، عرفتك بالخدمه اللي عندي. برضو بوست ثالث زي ده، وبوست رابع زي ده. البوستس دي كلها بتساعدك في ان انت ايه، يعني تعرف الناس بالخدمات اللي البيج نفسها بتقدمها. فانت لو واحد جه مثلا قال لك انا عايز بوست سوشيال ميديا، انت ممكن تيجي في دماغك سؤال، طب انت عايز انهي نوع من البوستات دي بقى؟ انت بقى عندك سورس زياده تقدر تختار منه البوست اللي انت عاوزه، بحيث ان انت تروح والله انا اقدر اقدم لك كذا وكذا وكذا، واقدر ممكن اعمل لك بوست تفاعلي. طب ممكن اعمل لك هارد سيل للمنتجات اللي انت بتقدمها. طب ما انا ممكن اعمل لك انا لسه هخش في الهارد سيل اصلا. ممكن اعمل لك بوست تفاعلي انا قلت تفاعلي ولا لا مش عارف ذاكره سمكه انت عارفين. انا ممكن اعمل لك بوست تفاعلي ان انا اساعدك ان البيج تكبر اكتر واكتر. انا ممكن اعمل لك مثلا اويرنس عنك، ان انت مثلا عندك خدمه مثلا حاجه بتميزك عن المنافسين بتوعك وما الى ذلك. عندنا برضو اهم نوع الصراحه، واللي هو النوع اللي اوريدي تقريبا كل البيجز اللي موجوده على السوشيال ميديا بتشتغل، وهو الهارد سيل. الهارد سيل انت هنا بتبيع حاجه. هارد سيل انت بتبيعها، انت عامل الديزاين بالبوست كله عشان تبيع المنتج ده. فانت مثلا عامل هارد سيل لساعه. طب انا بقول لكم دايما في الشات تصميماتي، خلي المنتج بتاعك في الهارد سيل يكون اكبر حاجه، يكون اوضح حاجه، وعنايه تيجي عليه اول حاجه. فمثلا على سبيل المثال لو جينا مثلا في الساعه ديت وجينا نبص عليها، هتلاقيها اكبر حاجه في التصميم، في نفس الوقت حاطط لك التكست بشكل رايق مع الالوان بتاعه البراند مع شويه شيبات كده، طلع لك الديزاين شكله كويس. طبعا مع كامل حفظ حقوق الملكيه الديزاينات دي. الديزاينات دي مش تبعي خالص، انا جايبها على النت عادي علشان احاول اشاركها معاكم. برضو هنا نفس نظام هارد سيل للايربودز مثلا على سبيل المثال، هارد سيل مثلا للكرسي ده مثلا على سبيل المثال، هارد سيل للشوز على سبيل المثال. فانت بتعمل هارد سيل لحاجه، اهم حاجه ان انت اول ما تشوف المنتج ده
او اهم حاجه اول ما اشوف الحاجه ديت عينيا تروح عليها بشكل دايركت. بعد كده تروح مثلا التي او في واللوجو والالوان نفسها، انت بتربط العميل بالبراند نفسه. العميل بتاعك، يعني العميل بتاعك اللي هو الشخص اللي بيشوف البوستس اللي موجوده على السوشيال ميديا اللي هي طلعت له قصه كده. طيب، فان هو لما يشوف اصلا الديزاين اللي انت عامله بالوان العميل، بالشبات اللي انت عاملها للعميل، بالاضاءات المناسبه، بالشكل المناسب، انت عامل مثلا هارد سيل، فاكبر حاجه عندك المنتج، فالشخص شاف المنتج بالوان العميل فبدا يرتبط معاه العميل نفسه بارتباط ذهني كده. فلما يشوف الالوان دي بالشبات بالشكل ده من غير ما تحط اللوجو، هو ممكن اصلا يقول والله ده تبع صفحه كذا، انا شفتها قبل كده. ليه؟ لانها خلاص رشقت في دماغه وثبتت وخلاص هو عرفها، مش محتاج ان حد يكلمه عليها. برضو في انواع، في بوستات هو كلها نفسها هارد سيل. هارد سيل معروف ان انت لازم المنتج بتاعك يكون اهم حاجه واكبر حاجه عندك في الديزاين. طب بشكل سريع عشان احنا في رمضان، احنا متفقين رمضان حتى احنا موقفين بشكل مؤقت الورك شوبس. فانت حتى برضو بالمره عشان انا هنسى بسرعه الحته دي، احنا عملنا قبل كده هارد سيل لبوبانا لو تفتكروا في الورك شوب الاخيره. كانت منتج بوبانا كان اكبر حاجه في التصميم، وكان واضح وكان معمول بالوان بوبانا، وكنا عاملين ديزاين كده شكله هادي ولذيذ ورايق باضاءات ناعمه، والدنيا كانت جميله. فزي ما قلت لكم احنا بنحاول على قد الامكان في رمضان نكونوا خفاف كده، ما نتقلوش على الناس عشان خاطر يكون الفيديو مش طويل، يكون الموضوع مفيد بقدر الامكان في مده صغيره وهكذا. طيب، حد حابب يكون عنده اي سؤال مثلا عايز يكتبه في الكومنتات اتفضل. احنا كده اتكلمنا عن الاويرنس، واتكلمنا عن الهارد سيل، واتكلمنا عن الخدمات والتفاعلي والكلام ده كله. تقدروا تسالوا اي سؤال. ميسره بتكتب. موضوع الحلقه جميل جدا، شكرا يا ميسره. عمر الفي. على قدر الامكان والله يا شباب، حاولت ان انا نجمع لكم الدنيا كده بشكل سريع برضه، يعني الحمد لله اعتقد ان كان في توفيق في الحته دي. يا مسهل، يا وعمر واحمد كله بيكتب في نفس الوقت. الموضوع يخض فيه يا شباب، الموضوع كبير للدرجه دي. طيب، عمر الفقي، هل اقدر استخدم المانيبيوليشن في السوشيال ميديا؟ اكيد. المانيبيوليشن هو فن الدمج، فانت تقدر تستخدم مانيبيوليشن سوشيال ميديا، ممكن تستخدم فيكتور ارت سوشيال ميديا، ممكن تستخدم اي حاجه كولاج ارت في السوشيال ميديا. اي اسلوب يقدر يوصل لك الحاجه اللي انت عايزها، سواء بقى في زي ما احنا اصلا عملنا، يعني ده مثلا ده ديزاين مانيبيوليشن صرف اهو. انا هبعته لك تاني يا عمر، بتاع الوقايه من الشمس، ده مانيبيوليشن برضو بتاع هاينز، مانيبيوليشن صرف. فكل ده هيساعدك ان انت تعمل ديزاين سوشيال ميديا كويس. احمد مصطفى، اخيرا اي حاجه للغلاوه بتاع السوشيال ميديا. على فكره انا تقريبا الموضوع بتاع النهارده يساعدك بشكل دايركت ان انت تجيب افكار. انت عندك بقيت وسعت تفكيرك، راح لكذا مكان. انت تقدر تعمل مثلا هارد سيل للمنتجات بتاعت العميل اللي هو طالب منك بوست السوشيال ميديا وخلاص، انا عايز بوست صفحه لسه جديده. فانت ممكن تعمل له ايرنس، ممكن تعمل له هارد سيل، ممكن تعمل له، عندك افكار كتير. ممكن تعمله تفاعلي، ممكن تدمج ما بين نوعين عشان تطلع نوع جديد وتطلع فكره حلوه. فانت وسعت تفكيرك اكتر بان انت توصل لافكار حلوه. تسلم ايدك حقيقي، تسلمي يا ربنا يبارك فيكي. فاطمه يوسف، في شركات مش بتحدد البوست المطلوب المفروض تتصرف ازاي. ما هو هنا هو دلوقتي مش محدده بناء على ان هو سايبها لك، فانت لو سايبها لك اعمل اي نوع من البوستات، قول له انت بتعمل ايه، افهم بقى منه في البريف صح. هو لو عنده منتجات اعمل له هارد سيل يا عم، ريح دماغك. قول له انت محتاج تفاعلي، هيقول لك التفاعلي ادي له مثال بس ان اللي انا نزلتهم دول كده اقدر اعمل لك ده، هيزود لك تفاعل. انت محتاج تزود تفاعل، والله انا عايز تفاعل، لا والله انا عايز مبيعات اكتر، خلاص اعمل لك هارد سيل، خلينا في الهارد سيل. والله عايز اعمل اعلان ممول ونبيع كتير، الاعلانات اللي احنا اتكلمنا فيها في الاول وهكذا. وبناء على ده بتختار النوع نفسه يعني. عمر الفقي، بالنسبه للعميل اللي بيدي البريف ناقص، ازاي اتعامل معاه؟ ان انت تاخد البريف كامل. يعني احنا اتكلمنا اصلا في حلقه قبل كده عن ازاي تطلع بالبريف والاسئله المهمه في البريف. فيعني يفضل لو انت مثلا اتفرجت على الحلقه دي تجمع الاسئله المهمه او البيانات المهمه جدا ان انت عايز تضيفها لمعلوماتك قبل ما تشتغل. اكتبهم عندك في ورقه، واعمل لك جوجل شيت كده خاص بيك بتاعك انت باكونتك انت، ابعت اللينك للعميل. طبعا يخليه يجاوب مره وممكن قابله للتعديل مفيش مشكله، وتبعته العميل في البدايه خالص بسم الله الرحمن الرحيم، اسم الشركه بتاعتك، مش عارف ايه عايز ايه، بتحب ايه، هل لديك ريفرنس يقدر يرفع لك فايل، مش عارف ايه
هيدي لك الداتا اللي انت محتاجها كلها، فهو مش هيدي لك اصلا بريف ناقص لان اوريدي انت طلبت منه البريف الكامل. فدي ممكن توفر عليك مساحه كبيره، هتسهل لك الدنيا. زياد مصطفى، فعلا انت قسمت ورتبت افكارنا حتى لما نيجي نعمل تغذيه بصريه. دي نقطه برضو مهمه يا زياد، الله تسلم ايدك، تسلم حبيبي. ربنا يبارك فيكم. طيب يا شباب، اعتقد الموضوع النهارده كان لذيذ وظريف، يعني مش عاوزين نتكتر اكتر من كده. ربنا يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله. يعني استشارة تصميمات يوم الجمعة، لو انت اول مرة تتفرج علينا انسى تعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس. لو تقدر تدخل معانا على الديسكورد يا ريت، الابلكيشن لذيذ وظريف. بنعمل سيشنز كل فترة في رمضان بس معلش. ممكن بعد كده هتلاقي فيه بقى في الاسبوع الواحد سيشن، وممكن جنب السيشن دي هتلاقي فيه ورك شوب نعملوها هنا ان شاء الله. عملنا قبل كده 2 ورك شوبس، واحدة لبوبانا وواحدة لمولتو. الموضوع لذيذ جدا، هتلاقي فيه مساعدة بشكل دايركت، هتلاقي فيه كذا تشانل موجودة على السيرفر، هتستفاد كتير أكيد إن شاء الله. أتمنى الناس اللي موجودة عندنا لو اتفرجوا على الفيديو ده، بما إنهم حاضرين أصلا اوريدي لايف دلوقتي، فيعني تدخلوا على الفيديو وتكتبوا كلمتين حلوين للناس عشان يشجعوا يخشوا معانا على السيرفر. ولو حد عنده يسأل يقدر يسألوه لي في الكومنتس. أشوفكم على خير الفيديو الجاي يوم الجمعة مع استشارة تصميمات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.